اها زين كيما OK. راني شامة ريحه الحريق، شامة بلي عبد الله راح يتزوج ليامات هذوما هنا الصيفه هذه. والله انا اتشرف باهل الجزائر كلهم، ولكن اولاد عمنا في النوايل ما عنهم غنى يعني. مسعد وهيب. شوف العزيز، انت عندك حاجة هنا، عندك حاجة في راسك، عندك relation؟ انا؟ سلام، عندك وحده هنا في راسك؟ اهلين. ما عندي الجزائر كلها في قلبي. عبالي الجزائر، بس عندك كعبه في راسك يا عبد الله. لا خلاص، انا عشان ارضي الاطراف كلها بتزوج اربع، اروح في الشرق وبروح في الغرب وبروح في الجنوب وبروح في الشمال. طايح غير على النوايل، طايح غير على النوايل، طايح غير على بلاد سيدي نايل. لا، اولاد سيدي نايل ترى منهم وفيهم، انا هلالي وبني هلال منا وفينا، فهي قبيلة عربية تنحدر من شبه الجزيرة العربية، من اليمن وآل البيت، فاولاد عمنا يعني ما نروح نقول لا. اول شهيد سعدي، الشيوخ اللي موجودين السعدي، فمتواجدين يعني في المغرب العربي كامل، حتى في المغرب شيء، ما شاء الله. تونس شيء، الجزائر شيء، ليبيا شيء، فاكثرهم في يعني العرش موجود في الجزائر يعني، والدليل انه اكبر عرش يعني على مستوى الجزائر وشمال افريقيا بشكل عام. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. ما في الصيف ان شاء الله هابط هنا، شحال فيهم ولا 42 العزيز. ما في الصيف ان شاء الله هابط. يعني بعد رمضان ان شاء الله. بعد رمضان ان شاء الله، لا كتب ربي، لا كتب. وين جاي هنا في الجزائر؟ جاي الجزائر، Alger، جاي مسيله، وين راح تهبط؟ راح ان شاء الله اهبط في العاصمة وبعدين انطلق شرق وغرب وجنوب، وان شاء الله بنختم بعد في الشمال. ان شاء الله ان شاء الله. راح تجي الشرق، قسنطينه، تجي عنابه، تجي. اكيد اكيد، ما عني غنى عنهم، لازم اني عنابه وقسنطينه ونروح. يا اخي كي تجي العنابه مرحبا بك، بعث لي هنايا في ال live، تلقى طلع معايا في ال live وقول لي جاي عنابه، نتلاقى بخويا ونخلص لخويا غدا هنايا، ما يقولش ناس ما همش كورة مع خويا، ونحلو نديرو live كيف كيف، نتغداو كيف كيف، ومرحبا بك، ومن بعد كمل قسنطينه. اكيد اكيد اكيد، ما عنكم غنى. جلفه اكيد الاساس يا مراد بي، لازم عنده من العرش هناك روحه الوطن. عندي شيراتون نتقهواو هنايا، تلاقي نعيطو في شيراتون، يجي شيراتون directement نتقهواو ولا تغداو تما، ما يقولكش الناس الجزائر ما همش كرامة بالفيديو كلش ويروح قدامكم كلشي. محكومين. حتى حنا ولاد بلادنا راهم، حتى حنا ولاد بلادنا راهم تما عندكم، ولا نشوفوا فيهم في les lives، راكم متهلين فيهم وما شاء الله. وحتى ديفا بعدين انا حتى لو جيت انا ما بجي عند الحريم على طول، اكيد ان عندك اخ، عندك اب. معايا تاع يجلسي ولا الناس تحترمني خويا، يجي ضيف ويتحط فوق الراس، ضيف يتقهوى في ضيف ويتحط فوق الراس ويزيد يستقبلك بالفيديو بال live ونتقهوى بال live، ما نغلقوش ال live حتى تروح.